شوف اخي، ما دام وديت سندس هناك وهاي عندنا فرصة ناخذ وليدك مهدي نوديه لابو سعفه. ابو سعفه هذا شنو؟ هذا ابو سعفه كشاف، يطلع سحوره، يطلع كل شيء. ها. والله. زين زين. زين زين، top top، يعني مو هيك. انا ما اروح، ما اروح، تعرفون؟ شب، هي بكيفك تروح وغصبا عليك. يلا خيي، ترى ما عندنا وقت، يلا قوم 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 قوم، انا مسودن، مخبط، إيه، مخبط. لا تقول مخبط، لا تقول مخبط. لا، خالتك. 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 خالتك، خالتك. حبيبي. تشاقى وياك، تشاقى وياك. يلا. القسمة القسمة، عيب علي. لا لا، ما تعيب عليك. امشي. ابو صماخ. المهم يجينا واحد متموته، ما بينا حلب صور يا شيخ. كنك ثلاثة، ما عليك ما عليك، خليه وراي، ما عليك، راه عيشك عيشة ملك. ما بينا حلب صور، والله ما بينا حلب صور. بس اسكت كفني. اسكيت. اي خيي، يقول لك هذا يطلع السحر مثل الشعر من العجينة هيك. اي يا خيتي، بس كوني واخر السحر ما عندي. كل شيء واخرت، ما عليك، بس تعالي. يلا يلا. اجوا. بس مو تقتل الفرخ. اهلا. خيي هذا. الله يستر. هذا الدنيا كلها تعلب براسه، ماكو سحر ما يطلعه. هو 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 هذا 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 هو هو هو. يعني شريد، بس كوني طلع السحر. يلا يلا خيي، السلام عليكم. وعليكم السلام. ها، انت عرف. إيه. شلون رجلك سويت له سحر، صار زين وياك؟ لا. طلقنا وراح. طلقت؟ إيه. خي ولي يروح لك فدوه، سولفي لي ايش بيهم الجماعة. ليش تطق الفرخ؟ مخبل بي سحر نريد نطلعه. طلع مال المسدس. ولك تحشش ابو نقفه. خايبة، عوف الطاق عوف الطاق، شيخ هذا ابن اختي. أي. ومسودن ولاطش ولطش علينا ابو طول الحلو، هذا مخوف المنطقة. والنعم. هذا ملك جمال المنطقة. الله. بس شو نسوي بعد، سووا له سحر بقوم سحر وطار طار من ايدينا. هذا ابن اختك. إيه. دواء يمي امطلوه. مهدي، اغا اغا اغا، هذا شيخ كفوه كفوه، لا يفس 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 هواي، كفوه كفوه كفوه. يابا كتلوا الفرخ. لا لا، بعد ابي نفس شوية. بعد بيني نفس، طير كرك. عم جالس مجون انت. طير كرك، طير كرك ولك. راعي فرنديره. يابا مات الفرخ. مات الفرخ. الفرخ. موته، قتلته قتلته. ايش سويت بيه؟ ايش سويت؟ قتلته قتلته قتلته، عمت عيني. هو هذا ابو سعفه تقول اني طلع السحير، هذا طلع ابو كرك هذا. يا اخي ايش ما ادري، ايش ما ادري هي هاي الدنيا. ترجع علي جتك كلها من وراك، من وراء عمايلك السوداء. قلت لك على كيفك ويا الوادم، كل ساعة موت لك واحد. الله اكبر، الله لا يوفقك ان شاء الله. أباه أباه. أباه. أباه أباه أباه. سود علي، هذا ما طلع ابو سعف، طلع ابو كرك هذا. يا اخي شو نسوي؟ بعد هي حظ، هي هاي الكشاشفه. إيه، لو صايبه لو خايبة، هي هاي بعد. لا تاخذوني. خالة خالة، اقول لك انا هم عندي حل ثاني. ها. اكو وحده اسمها ام نعيم. ايه. تطلع السحر لو منين ما كان. ما اروح. لا لا، تروح تروح كيفك تروح. خاف تطلع مثل ابو سعفه. لا لا، هاي ما لا سعفه ولا كرك ولا هاي، هاي لو طلع من دانه لو طلع من خشمه. شنو طلع من خشمنا غفوه؟ لا يمه، مو يمك مو يمك. ايه خالة مهداوي حبيبي، تحب المشغول؟ تموت على المشغول. تموت على المشغول. تعال ناخذ لك مشغول. يلا يلا يلا، قوم يمه. جيب لك قوم. مشغول. قوم يمه قوم. هسه هسه يصحى عليك. يلا يلا. يلا. على واف يا خيتي. ما نوب علي المخابيط. يلا عبويك طلعوك، شنو ملقاك؟ حتى ما حسيت بك من طلعوك. اخي ام العيم الله يساعدك. هلا هلا. شلونك؟ خير، ما بيض. شوف. شلونك؟ شلونك؟ ما انت وش وقف بعد بيتي. بيا صف عبيد؟ الصف الثالث. ما شاء الله بدلته مع الكهربائيين، الله يستر عليه. هو شايبتني ابو شغله يمك. شلونك خيي؟ شلون زينة؟ احوالك؟ ماكو. مقطوعة هالايام، ماكو. حطيته بحمايه ما حد يمي. الله يرزقك، شفت هم وضعك زين هالايام يسوي. يا خير. اي نعمه نعمه، كم توجه مشرفة مال الاسلامية. والله هذيك وشوش الحلو مع المضمده. يلا يلا لا تسوي لك عينه لعبه. هسه بدك كفو من حكيك. نعم. الوليد اريد اشغله يمك. اي اريد اشتغل اريد اشتغل. شوفي والله نقز. بعد خالتك انا كشافه بشغلتك ويا شيء. اعطيك شامل لغات مثلا؟ والله ما شامل لغات بعد ما كنت. والله قوم اوقف على حيلك. قوم اوقف. شحطه بودي جارد. والله يفيدك مال مسح. يلا جيبيه خليه هنا وانا ما شوف ايده تقول جعمقه مع سيارة ولا شو شغله مع عبيد والله تفشلينا ويا الوادم. كل شيء كان خيي ما يرحم. شلون ما كان؟ والله ما تفلب بوشك هسه. لا تفلب بسكم بيها بالغلط. يلا روح انت بعد خليه يمي هنا والله جيبي هنا. تعال عبيد تعال هنا. في مانا خيي في مانا. هلا هلا بعبيد يا صف عبيد. بالاول. عبيد كانك هذا اللي بالبلعوم. ايه انت هو راح اشغلك راح ما شاء الله سبحانك ربي. عبيد بعد خالتك انت هنا شنو احنا؟ انا تدري بيا كشافه. اي على باب الله. مطلقه المسحوره شامطه على روحها كل شيء اشتغل انا. اي بقت انت اردت تلويزاتك يمي انا اجيبهن كلهن. شو صاف نبوشي يلا قوم. كلهم اجيبهم راح. ريموت ما سلك يلا يلا توكل برا. اجيب لي زباين؟ اي شيء. والله العظيم ولا واحد راح يمر علي. ام عبيد والله تسوي سوالف يوم جابت لها الفرخات والله. والله يا مهدي اشتاقيت لك، اشتاقيت لايامنا، ايش كثر سوينا طلايب. الله لا رحمه السعديه سويت بالولد. بس انا ظليت وحدي، مهدي ما هو صديقي راح. ابا شو تريدوا لك؟ ابا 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 شنو ايش رايد انت؟ ابا ها صار حادث. ابا بس وقف. هاي معناها صديقي. هاي وين؟ تقصد على مهدي صديقي مو؟ ابا انا عيني عليك يا مهدي، حتى المخابيل تسال عليك، كان ما قلت لك اخذوه للعماره راح يطلعون من عنده السحر. اوف يا اخوي حتى المخابيل تحبك.